ضرب القصف الطيران الحربي، الله يسامحه بشار الأسد ضرب هون، بركي مات حدا، الحمد لله ما في إصابات ولا شيء. هاي الطيران الحربي ضرب هون ما صار شيء، كان بده يضرب على المسلخ لهنيك، الحمد لله ما حسين اجت لهون فاضية ولله الحمد.